الايام الخوالي، مو حبيبي يسموها؟ شو؟ اي والله. يوم خطوبة الله الغالي. يسلمك حبيبي، ان شاء الله شرفتني. الف مبروك الله مقدما. يبارك بعمرك، رحم الله ويا رب والديك. يوم يتمم لك لك إن على شاء الله. خير، فدوى العينك. نصيبك، فدوى لعمرك. استاذ احمد، احنا كليتنا دفعه واحده، خريجين جامعه المستنصريه، كليه القانون. الله القامات كلها من القانون المستنصريه. ابو علي إيه. هذا الجوجل مال الكليه. ما يقدر يحكي طبعا. يعني شوف، انت الوحيد المنبوذ اللي ما تعرف تحكي. شوف، ما والله اليوم احمد غالب الاجر. جمعنا والله. والله جمع هاي الوجوه. خطب احمد غالب اليوم، احمد غالب اليوم خطوبته جوي تقريبا نص الكلية المتخرجين. باكر خطوبه واحد يا ولد، باكر خطوبة واحد، باكر خطوبة واحد ثاني. حبيبي قال شلونك؟ اكو خطوبة واحد ثاني باكر يخطب. ها كمال؟ لا والله مو كمال، واحد ثاني. لا وين حسين قاسم؟ باكر واحد يخطب. والله باكر ان شاء الله نوافيكم بعد خطوبة ثانية همه. شنو انت ما متغدي؟ هاي ثالث كيكة تاكلها، ما متغدي انت حسين؟ شنو طير احمد؟ يا ولد شنو هذا ما متغدي؟ حسين؟ متزوجين. ايه؟ ما متغدين. ايه؟ متزوجين عمي شباب. حبيبي انا ما متزوج ومتغدي. انت متزوج وما متغدي؟ لا كذا انا هم متغدي. ها ايه. قاعد علي ما متزوج.